واش les hommes تاع بجايه، ça va شوية ولا؟ Bon, pour demain ان شاء الله c'est confirmé، رانا جايين. بعثوا لنا برك les numéros تاعكم parce que مازال ما على بالناش ورانا رايحين نفطروا، وقولوا لي وين نقدروا نتلاقاو من الفطور. ايا bisous, à demain. جيت خارج كالعاده. روح بخير، صدق شوية ماء الزهر. ان شاء الله تروح بخير وتجي بخير. C'est bon. خلاص. دخلنا هكذا. قلت توكلت على الله، توكلت على الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. بو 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 بابي بروتي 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 بروتي. دوك نحكي لكم حكاية بروتي. خطرة مالك كان يسوق، راكم فاهمين، وما خلاش مرات جوز، قطعت قطع ما خلاش جوز. ايا ضربته بوحدها بروتي بروتي. ولا مو بروتي من جا، c'est que حنا بكري vu qu'on était colonisés par les Français. هذا درس. هذا في التاريخ. Eh ben واش نديرو les mots en français نديروهم بالعربيه. تسمى un abruti ولات un abruti ولات بروتي. يا شيف كاش conçu construit construit صح. بروتي بروتي بيكم بروتي man بروتي بروتي بروتي. En direct du direct من بجاية. نعم. بو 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 بي. الحالة بزاف شباب. هاي تاع الشتا لحقنا حنا، جبنا معنا شتا. السلام عليكم. وش راك؟ اصبح نعيطولك يا اخي. اصبح تعيط لي، اصبر اسكتي. اصبح نعيطولك. وش راك حبيبي؟ Ça va؟ صباح خويا. Ça va bien؟ لاباس خويا؟ الحمد لله. Ça va الحمد لله. واش حبيبي؟ Ça va les hommes؟ كيف هاد ال moto تاعكم؟ هاد ال moto، هاد ال moto تاعكم؟ انا نظن نشوف les magiciens في يوتيوب ودائما نقول بلي ما كاش منها. اليوم معنا واحد هذا تشوفي هذا هنا بينو لكم بلي هذا بينو لكم بلي ما كاش منها. هيا اروح ابدا الخير وحده. خير صح عندي هذه. وريها لي صح. ها ما تدوشيش ما تدوشيش، انا نعاود نرجعها، انا نعاود نرجعها. انا نعاود نرجعها. باش انت انا نعاود نرجعها صح. نحيدي نحيدي نحيدي. لا راني حطيتها. اصبر شو ارى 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 اطلق اطلق اطلق. خلط خلط انت الخلطة. شو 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 راك تلعب مخبزت ولا لا؟ خلاص هاي جبدها. Oui, carte noire. او يحسب او يحسب. نخلي واحدة نخليها عندي. انا شو نشوفها؟ هي والله ما هي. Soulever, bro. Je vais soulever, bro. Calm down, bro. Il faut te calm down, oui. Il faut te calm down, oui. Il faut te calm. Connected in the great circle of life. Walt Disney Pictures. ليك خو كان يتبعني، كان عندي 27 K les hommes les hommes خو لا les hommes. نوريكم دوك la blague la plus pourrie اللي سمعتها في حياتي، راح نوريها لكم دوكا وراه فرحان بها. باش نقول لك 35 خير. واش تقول لي ما نقولش هذاك الشيء اللي نقول؟ 35 راح 10 زيد 10 20 زيد 10 30 زيد 4. 34. 34. مش 35. الو مي قومه صدم. ما كاش ما بالنا كيفاش نخبطي باش. لا مش حابتي. ايوا مضرب. ايوا جيبوا. واش les hommes صح صحوركم. حنا هذا وين لحقنا l'Algérie الحمد لله، يعطيكم الصحة على les messages ديالكم. دوكا كنت نقاري طالع للدار لحقتني فيديو من فيسبوك مكتوب ايا طرد في كاع من شلف وما رايك فيما قام به سكان مدينة شلف بريفكا. دوك نحكي لكم وصرا مديت rendez-vous شلف parce que دوكا راني la tournée تاع رمضان، رحت لوهران تلمسان جازت خلوي انتيك ومن بعد جيت جايز على شلف. ايا مديت لهم rendez-vous لحقت لقيت المصاغر مطردقه انتيك رانا نتصوروا bien غير المصاغر خلوي. جاو ثلاثة عباد كبار، شنو كبار، واحد بعبايه واحد كان لابس شميز كبار انتيك باللحيه هكا وكاع. جاو عندنا قالوا لي شكون انت وعلاش راك تصور؟ خزرت في الناس اللي جاو يتصوروا معايا قلت لهم خاوتي كيفاش نشوفوا شي ساعة، قلت له خويا غير الخير. قال لي شكون انت وعلاش راك تصور؟ قلت له خو قلت له جيت نتصور مع العباد ديالي نشوفهم نروح هذا ما كانوا. قلت له خاطيني مشاكل ما جيناش نديروا مشاكل. قال لي لا لا، قال لي روح كابتك ولايتك، قال لي هكذا كابتك ولايتك. يا رحنا شفنا كمين واحد اخرى تصورنا كملنا دي طوموبيل تاعي جاي l'Algérie. انا pour moi قادرتهم parce que عباد كبار، قلت بالك السيد مرتو مريضه ولا بناتو مرض، انا صح انا لتحت دايرين هراج. قلت لهم خاوتي روحوا ملي نتصوروا. يا رحنا ونلقى فيسبوك طرد ريفكا. طرد ريفكا هي فيسبوك préciser عفسه والله sérieusement. الناس اللي يقولوا quel que soit les Algérois ولا في كاع الجزائر لم يقولوا ناس شلف ماشي مربيين. خاوتي والله الناس شلف غير les hommes. كاين بك هذوك ثلاثة عباد كبار شغل قادرناهم وندمنا شوية. mais ناس شلف اقسم بالله غير les hommes. انا حضرت لهم قاعدين يقولوا لي normal ما ديرش عليهم ناس كبار انتيك منا قايد نروحوا منا نفروها نصوروا نضحكوا نروحوا. بصح ناس شلف اقسم بالله غير ناس ملاح. à part هذوك ثلاثة وهذوك ثلاثة راكم سامحين دنيا واخره عمو. هاي السلام عليكم وصحة رمضانك surtout انت. طرد ريفكا من ولاية شلف. واو السيد جا ضيف عندنا ضيفتو فطرنا رايا فاتت à l'aise فاتت top فوتناها شابه. les fans تاعو بداو يبعثوا له ريفكا خرج شلف منا راك في شلف خرج شوفوك خرج منا. السيد normal خرج على نيتو كيما مالف يتلاقى بكاع les fans تاعو في كاع الولايات خرج عادي. قاعدين نتصوروا كيما هكا هيا جاو واحد زوج بني ادم ولا ثلاثة واحد باللحيه واحد normal. اسمعوا شكون ديروا فما شوف الهراج منا وسمعتوا شكون شك دير هنايا. هذاك البنادم باينة بلي ما يعرف ni سناب شات ni انستغرام عنده تليفون مش عارف شنو قاعد يفيلمي فيه. شكون ديروا هنايا خرجوا هيا بعدونا. ما على باليش على دار كيما هكا mais bon. قال له كابتك ولايتك ولا مش عارف شنو قال له. المهم قلت له فاروق غير روحوا منا السيدة وزعف منا قدام حانوت ولا قدام دارهم. رحنا بعدنا جبدنا كيما هكا فاتت normal. الشاب كيفاش رجعها الشاب؟ خبر عاجل طرد ريفكا من دون. واش les hommes ça va شوية ولا bon؟ راني نشوف les commentaires كاين بزاف عباد راهم يعيبوا على ولاية شلف، يقولوا بلي ماشي ناس ملاح ماشي مربيين. راني هضرت مع ناس شلف j'ai décidé نهار الحد ان شاء الله نعاود نولي باش نوري لكم بلي ناس شلف ولاية شلف ناس كرامة ومضيافين. هادوك ثلاثة عباد mais représenter في شلف.